السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد و vlog جديد. كنتمنى تكون اموركم بخير وعلى خير. الفيديو اليوم ان شاء الله قصير، يعني فيه دقيقة او لا 2 دقائق. بغيت نشارك معكم غلاء الاسعار في اوروبا، يعني واحد الاثمنه عاملين هنايا صراحة خياليه. مهم فيديو غير قصير، بغيت غير نوريكم غير بعض الحاجات، مثلا بحال الفلفل هنايا، فلفل بوشكاره خضر، شو شحال كيعمل ب 3 الاورو 98. كذلك مطيشه عاملين فيها عمالهم كيف ما كتشوفوا معايا، ماشي شي نوع مزيان، يعني مطيشه عادية هذه كتعمل 3 الاورو و98. واللي مزيانه شويش هذه ديال الشلاضه، كيقولوا لها طوماطي ديال الراما، كتعمل كذلك ب4 الاورو و88 وقيله ولا 98، المهم تقريبا 50 درهم مغربيه. وهنايا كذلك بدنجال او بتنجال حتى هو يعني الثمن ديالو خيالي، المهم 4 الاورو 50 تقريبا، علين 50 درهم كذلك. وشوفوا معايا اللوبيه الخضراء، وحقه مزيان في اللوبيه الخضراء، يعني خامجه تقريبا كاملة خامجه، يعني ماشي طريه. شوف الثمن ديالها صراحة خيالي، 7 الاورو و50، تقريبا 80 درهم مغربيه، يعني غتجيبها النص ديالها غتقدر تسيبو. وكذلك القرع الخضراء كيف ما كنا كنشريوها 5 دراهم الا علات بزاف 10 دراهم، دابا هنايا كتعمل 3 الاورو و59. والخرشوف كذلك، شوفوا حتى الخرشوف مزيان، حقه فيه مزيان، حتى هو كذلك خامج، يعني ماشي طري 100%، 5 الاورو و59 وقيله. وهنايا les bones اولا الفول اولا كاين اللي كيسميوه الفول، حقه كذلك مزيان كيفاش عامل، شوفوا الثمن ديالو 5 الاورو و98. اباس في ناس، 5 الاورو و98 يعني 60 درهم مغربيه. مهم لا حول ولا قوة الا بالله، ما عارفين ماشيين بهاد الاسعار. ايوا مهم سمحوا لي، انا عملت غير الفيديو غير قصير، بغيت نشارك معكم هادشي هذا.